على راسي يما، على راسي يما، تعبك وشهاك في عز المطر يما، وفي لحظة بكاكي رفعت ايدك للسما ربنا نجاكي. ده اللي خلقك يما عمره ما نساكي يا حاجة نعمات. رسالة ليكي بالذات لما تطلعي على القنوات، رسالة عايزك تقوليها ان كتير زيك متبهدل فيها. لازم نقف مع الغلابة لاجل ان ننجيها. وزي ما عدى عليك من الشاع 20، لازم كلنا نعرف ان ربنا قال وبشر الصابرين، وبشر الصابرين.